عبالك افوتها لهم سالفة البارحة؟ من انقلب عليك طنطل باللقاء على سالفة العلم وخلك ما تعرف تحكي؟ دقيتي بابهم ونزلتي؟ هذا اقوى شيء عندك؟ يعني شبيتي الزبالة بباب ال suite مالتهم؟ والله ما كنت اعرف خيالك واسع. لزمن صاحبته بالصالون ومسحت بيها القاع. قلت لها اذا اسمعك تجيبين طاري فوفو على لسانك هلعب بيك طوبة. حيل حيل بيهم حتى يعرفون فرج ورا زلم. زلم؟ اقصد النسوان، يعني مرة معدله. اي ما ينراد لها جواب ولا سؤال، اتركني اني عليهم الزم. خير، ايش رايك؟ وين هذا سبع البرمبه اللي ما يعرف يردك؟ جوهر احترم نفسك، شنو سبع البرمبه؟ انا مو بعينك؟ سمعي، انا ما احكي ويا نسوان، اريد رجال اذا اكو رجال بالبيت. رجال وغصبا عن شاربك، افتهمت؟ اذا رجال ربيها صاحبتك وعلمها شلون تتعامل ويا اغات اغاتها اصيلة الابهه. فدوى لعمرك جوجو حياتي. انا متربايه احسن تربيه وغصبا عن اكبر شارب. تربيه سز. سز بعينك ولك مسلوله، هسه طلع لسانك؟